السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله رجعت لكم بحل تدرب. أما شو طلاب تاسع مدللين على الآخر. طيب هلا شو بدي منكم تعطوني تركيزكم وتبنوا على الدروس اللي حليناها واشتغلناها من قبل وفهمناها. طيب شو اللي بتدرب اليوم؟ عطاني تمرينين، تمرين أول وتمرين ثاني، وعطاني رسماتهم. الشغلة ما صعبة، وهذا الدرس بعرف إنه تبع التشابه وتبع النسب وتبع المبرهنات، عاملكم شوي هيك فيلم أكشن. بس أنا اليوم بدي إياكم تركزوا شوي لتشوفوا قديش الشغلة بسيطة. بس فهمنا الشكل الهندسي وأخذنا المعطيات عرفنا نحل. طيب هلا أول شيء قال لي ABC مثلث فيه E نقطة من AB. طيب هذا المثلث تبعي ABC، وين E النقطة اللي عم يحكي عنها؟ ليك من أي مستقيم؟ من AB. طيب بعد شو كمان كملت وقلت E نقطة من AC، E نقطة من AC. طيب وبعد منا بيسترجي هو يسكت؟ ما بيسترجي يسكت. شو بده يكمل ويقول لي إذا علمت أن BC توازي EF، BC توازي EF. إذا بده يعني استخدم هاي المبرهنة تبعية النسب غصب عنه بده يعطيني التوازي، تمام؟ أو بده يعطيني بطريقة ما استكشف إنه في توازي. طيب هلا قال لي انسخ واكمل. بس ابيخ من هيك تمرين ما في، ما حاكم بنوم. التمرين سهل بس بده يعني كمل له النسب. فانا اول شيء لما بدي احل هيك تمرين وعطاني التوازي، اول شيء بدي احدد مين هن المثلثين اللي انا عم بتعامل معهم. مبدئيا هي لاي حاله؟ هي الحاله الاولى، ماشي؟ الحاله الاولى والحاله الثانيه تتذكروها. طيب المدارس ان شاء الله واحد ما درس ويقول ما عم بفهم، بدكم تكونوا دارسين وحاضرين الدروس من قبل، ماشي؟ شايفتكم انا. طيب ف A B C هذا المثلث الكبير، تمام؟ و A E F هذا المثلث الصغير. فانا هدول بدي انسب اطوالهم على بعض لحتى انا تطلع معي النسبة صح. فاذا بلشنا بالنقطة A وقلنا AE، بدي كمل بالضلع من المثلث الكبير اللي بيكون على امتداد المثلث الصغير. فإذا قلنا AE بنصب على مين؟ فكروا فيها شوي. على مين؟ على A مزبوط. B AB. فبقول AE على AB تساوي. هلا عطاني تحت AC، مين هو AC؟ هو هذا الكبير. فأنا إجباري مين بدي أحط له فوق؟ بدي أنسب له أو بدي أحط عليه من فوق بالبسط ضلع المثلث الصغير اللي أنا عم بتعامل معه. مين هو؟ هو AF. طيب هلا بدي كمل بقى الضلعين مين؟ المتوازيين، ما عاد في غيرهم إجباري. مين هن الضلعين المتوازيين؟ هو EF على BC. طب أنا أول شيء فوق بالبسط مين نسبت أطوال الأضلاع المثلث اللي هو AEF، مزبوط؟ لك AF و AE، AF و AE. فأنا بدي كمل بنفس النسب. ما بيجي حدا منكم هلأ كثير حباب على نيات وطيوب بيجي بيقول لي آسي هاي سهلة ضلعين المتوازيين يلا BC على EF. ليش قلبتهم؟ أنا فوق عم حط المثلث هاد AEF، تجي بتحط لي فوق هون بتحط لي BC. خطأ 100%. تمام؟ اتفقنا؟ طيب يلا فمعناتها هلا انا هون شو بحط؟ بقول EF على BC نو. طيب يلا فهلا بيجي على التمرين اللي بعده. شو قال لي؟ قال لي المستقيمان FI وGG. طيب شو هالتسمية؟ شو GG؟ والله بتلبك. فهلا FI وGG ليك FI وGG مستقيمان متوازيان. يعني قال أنا هلأ رح ريحكم وأعطيكم التوازي أول شيء. عيشوا بهالنعم. بعد منا قال لي ما المثلثان اللذان أطوال أضلاعهما في حال التناسب. بيجي بصفن هيك أنا بهذا الشكل. هدول المستقيمين المتوازيين بهذا الشكل. كم مثلث أنا عندي؟ آسيليكي هذا الكبير كثير واضح G. تمام؟ هذا أول واحد G. ماشي؟ طيب اطلع وين في مثلث آخر؟ ليكو هاد. طب شو عرفني إنه هاد؟ بركي مثلا كان راسم لي شيء شغلي تاني هون جنب منه. شو عرفني إنه هذا هو اللي بدي إياه اللي هو EFI؟ أنا بقول لكم شو عرفني. هو عطاني FI
اف اي مع جي جي حالة توازي. فمعناتها مبيني إذا هدول المستقيمين اللي أنا أخذتهم بحالة التوازي معناتها إجباري بدي خلي هي الضلع تشارك بأضلاع المثلث اللي أنا بدي أخده. فهون شو باخد؟ بقول إي إف آي، إي إف آي. تمام؟ هدول هني، وهي إشارة المثلث حطيناها مثل الطاقية. تمام؟ فهدول هني اللذان أطوال أضلاعهما في حالة تناسب. طيب بعد منا شو قال لي احسب كل من الطولين. أنا أعطيتكم آخر شرح الدرس إنه أنسي نحن درسنا الدرس وفهمناه وكذا، شو بنستفيد من هاي المبرهنة؟ نحسب أطوال أضلاع. تمام؟ نحسب شو؟ أطوال أضلاع. فإجباري أنا عرفت حط المبرهنة صح، لازم طلع أطوال الأضلاع صح. هلا بعطيكم هيك كم ملاحظة مشان ما تخربطوا، وإذا خربطتوا بعيد الشر كيف تنقذوا حالكم. طيب فمبدئيا أنا أول شيء بدي أحط نسبته. ليكنا حطينا النسبة، لك هاي التمرين اللي قبله شو بكون صح؟ هذا التمرين هاد مو هداك ما له علاقة. هذا 2 هذا 1 ماشي؟ طيب فأول شيء بدي أحط النسبة. بلشنا من إي، فإي إف عشو على إي جي، إي إف على إي جي تساوي إي آي على إي جي، إي آي على إي جي. طيب بعد منا أخذنا اف اي على جي اف اي على جي. طيب هلا شو بدي اعمل؟ كتبت له المبرهنة وطبقتها صح. هلا شو بدي اعمل؟ بدي اعوض بالاطوال اللي انا عندي اياها. طيب يلا تعالوا نعوض. بالتعويض نجد ان اي اف قديش طولها؟ اي اف قديش طولها؟ طولها 2 هو قايل لي. تمام؟ طيب بعد منا اي جي قديش طولها؟ حبابي ما حدا يجي يقول لي 7. تمام؟ ليك وهو حاطط لك بالرسمي من هون لهون كلياتها 5. مو هاي 5 وهي 2 وجمعناهم طلع 7، لا هاي 5. تمام؟ طيب بعد منا يساوي اي اي هي 3.6 على اي جي هو بده اياها ما عاطيني اياها، فبخليها مثل ما هي. هاي كلها هو بده اياها. طيب تساوي اف اي ما عاطيني اياها، حطها مثل ما هي، هو بده اياها. بعد منا جي تساوي 6. عفوا 6. طيب هلا بدي اياكم تلاحظوا شغلي مهمة تستخدموها بالامتحان. اول شيء انا عندي هون كسر بس ومقام وعددان معلومات. طيب يعني طبيعيا بعد منا جينا هون للكسر الثاني، بلاحظ انه المقام فيه هذا المجهول اللي انا بدي احسبه، بلاحظ بالكسر الثالث فيه البسط مجهول انا بدي احسبه. فانا لما بدي احسب واحد من هدول ما بيجي بخبي هاي، بيجي بدي احسب من هون عندي مجهولين، ما بيصير. لازم اخذ نسبة معلومة مع احد النسبتين الاخريين. فانا اخذته هي 1 رقمتها، هي 2 هي 3، فبدي اخذ 1 مع 2. لمين لا احسب هي يجي. تمام؟ فبقول 2 على 5 تساوي 3.6 على اي جي، يؤدي اي جي جداء طرفين يساوي جداء وسطين. تمام؟ فانتم بتعملوا جداء طرفين يساوي جداء وسطين، او بتقولوا 3.6 ضرب 5 على 2 يساوي 3.6 ضرب 5 على 2. تعال قد ما عدناهم هدول، الله يطعموا ما بيعرف يحلهم حبابين، ما بدي شيء. هي اي جي ضربنا 3.6 ضرب مين؟ ضرب 5 على شو؟ على 2. طيب هلا عندي اعتراضات هون. شو قلنا يعني اعتراضات؟ يعني اختصارات بالكسور. ايه عندي اعتراضات. وين؟ هي 3.6 اعتبروها 36، بدي اقسمها على 2. طيب بتتقسم؟ ايه بتتقسم. طب شو نص ال 36؟ اذا قلنا 30 نصها 15 وال6 نصها 3 و15 و3 حلو 18. حطينا هون 18. طب بصير حط 18 واسكت؟ لا لازم حط له الفاصلة 1.8. اختصرتها هي مع هي، بقى 1.8 ضرب 5. بنكمل له بنقول له اي جي تساوي 5 ضرب 8 40، صفر باليد 4، 5 ضرب 1 5 و4 9،
والفاصلة بعد رقم 1 حطيتها هون مع في داع، حط له إنه في بعد المنة على يمينه 0، فطلعت يجي 9. طيب بنفس الطريقة تكمل. هلا شوفوا كمان بدنا نحكي هون على شغله كتير كتير مهم تعرفوها، تمام؟ انه هي هلا انا صرت اعرف ايجي، وايجي هي 9، هيك 9، تمام؟ 9 هيك تخيلوها محطوط هون 9. طب انا فيني انا اتخلى عن هذا الكسر وحل من هون. هي عندي 2 و3، هذا معلوم وهذا معلوم وهذا معلوم، واضحين، فيني احسب منهم اف جي. ايه فيكم تحسبوا. طب انا على فرض حليت ايجي خطأ وطلعت معي رقم خطأ، تمام؟ فاجباري بعد المنة حيطلع معي اف اي كمان خطأ. فانا شو بدي اعمل؟ خلص هي النسبة مالي فيها، باخذ 1 على 3، 1 عفوا مع 3 لاحسب اف اي. فبقول اف اي تساوي اف اي تساوي 6 ضرب 2 على 5، 6 ضرب 2 على 5. المفروض هاد كان اعطيكم اياه وظيفي، يلا كملوا وظيفي. خلص حطوا لي النسبة الأولى جنب النسبة الثانية مثل هذا الشكل، تمام؟ وبتقولوا لي اف اي تساوي، بتضربه وبيطلع معكم الجواب على شكل كسر، حطوا لي اياه على شكل فاصلة 20. بدها شيء سهلة، ها ما ساعة تعطينا وظيفة سهلة ما فيها شيء. طيب يلا إن شاء الله نشوفكم بالدرس القادم. اشتركوا بالقناة وتابعوا منيح، وبالتوفيق يا طلاب.